رح نكمل أجواءنا الصباحية مباشرة عبر هواء صوت الغد، وننتقل لنحكي عن إنجاز أكيد بشرف الأردن على مستوى العالم. This is Jesse Live on صوت الغد جوردن. بين إيدي في ورقة، هيدا كتاب هو من الورلد كيك بوكسينج أسوسيشن. هيدي الورقة رح ترجمها أكيد من الإنجليزي للعربي، بتأكد مع إمضاء، مع ريغاردز، مع تمنيات لتحقيق عالمي أو إنجاز كبير عظيم حققه. رح طبعا نقول الاسم مثل ما هو، أحمد عبد الله أو عامر أحمد عبد الله المحسيري. طبعا لما بنسمع بهالاسم المؤلف أكيد والنعم من 4 أسماء، بنعرف أنه هو ابن عز وحدا كتير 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 عم يشتغل صح وماشي بطريق كمان مزبوط، بدعم من والده يلي ليل نهار بيطلب من رب العالمين أول شيء يعطيه الصحة ويعطيه القوة ويقدر بإنجاز، لأنه هذا الإنجاز اللي هو حققه أولا في مخاطرة بحياته، بس هو طبعا أدى وبدعم من الوالد السيد أحمد يلي منوجه له أحلى تحية. قدر عامر أنه يحقق هذا الإنجاز العظيم لنفسه أولا وللأردن ثانيا، كونه أول عربي بحقق الإنجاز. عامر المحسيري يعتبر من نخبة المدربين العالميين بتدريب رياضة الدفاع عن النفس إلى جانب الكيك بوكسينج. هو بطل العالم للكيك بوكسينج عن الوزن الخفيف الثقيل 85-86 كيلوغرام، وموجود معنا على الهواء. يعني بدل ما نقعد نقول له ليش وكيف ولشو وكيف حصلت عليه ونشكك، لازم أول شيء نحن كعرب نبعد شوي عن موضوع الناجح، لازم نلحقه لنفشله، لازم نطلع له علة للناجح. على طول عنا مشكلة نحن العرب، ما بنعرف نهني المتميز على إنجازاته. برا بصيروا يكرمونا وبصيروا يعملوا لنا كل شو بيقولوا، بزمروا لنا ويعملوا لنا ويطبلوا لنا إذا بدكم، يكتبوا لنا أسماء أنه نحن عملنا إنجاز. نحن العرب ما بنفرح بهذا الإشي. اليوم عامر موجود معنا بالاستوديو لنحن نطبل له ونزمر له ونقول له مبروك، لأنه أكيد حمل اسم الأردن عالي. صباح الخير عامر. شفت شو هالمقدمة؟ بدأ بعد حدا يزلغط وحدا يعمل لي خلاص خلصنا هيك. لا فعلا مبروك مبروك لك على الفرصة، وشكرا على يعني الاتنشن للكارير تاعي والايفنتس تاعي والمباراة تاعي. أشكرك عامر. نحن اللي بدنا نشكرك أول شيء، هذا إنجاز تشكر عليه. برجع بقول هيدي اللعبة على قد ما هي فيها متعة لإلك وفيها دفاع عن النفس، فيها بالآخر مخاطرة، لأنه مثل كل الرياضات أو مثل كل الألعاب في إلها متابعين. والرياضة هي يمكن نحن بنعرف الأكثر متابعة بالعالم هي كرة القدم، وهي الرياضات، يمكن لأنه إلها تاريخ خاص فيها. اليوم رح نحكي عن بداياتك بالكيك بوكسينج عامر، وكيف بلشت بهالرياضة اللي أنا بعتبرها والكتار بيعتبروها صعبة. والله هي الكيك بوكسينج أنا بلشت في كاراتيه يابانية. أوكي. الوالد شجعني انه ابلش اتدرب، خاصه احنا لما كنا في نيويورك كان الوضع مع يعني بين العرب والامريكان، يعني تعرف الواحد بضله عربي no matter what. exactly. فحكى انه احسن شيء انه الواحد يتعلم يعني دفاع عن نفسه، هي رياضه كويسه والديسيبلين كويسه. فبلشنا تدريب في الكاراتيه اليابانيه، وقعدت فيها تقريبا 8 سنين. بعد 6 سنين حصلت على حزام اسود. مثلت أمريكا على المنتخب تاعهم في اليابان في 91. الكاراتيه ما كانت هي لسه مش في الأولمبيكس. actually السنة هاي في 2020 غد تبلش كلعبة من الأولمبيكس. فكان في عندهم إشي اسمه جونيور أولمبيكس. فأنا كنت على المنتخب الأمريكي وحصلت على ميدالية ذهبية في الجونيور أولمبيكس في 92. نعم. بعديها هيك يعني اللعب حسيت انه بده يعني لازم يكون في مرحله ثانيه، لازم يكون في the next step. فكان في مدرب عندنا ملاكمه وكيك بوكسينج، فشفته هو بيلعب هيك كم من مره، شفت كم من ضربه وشفت كم من حركه، حكيت لا خلاص انا I fell in love with it زي ما بيحكوا عن first sight. فقلت له لا بدي اتدرب معك كيك بوكسينج. أول مرة يعني بهدلني، كان يعني ضربني ضرب يعني عمري ما ضربته بحياتي. فحكيت يعني كيف هالتدريب، كيف يعني الطريقة الأسلوب. أنا في الكاراتيه كنت خلص يعني الحمد لله موصل مرحلة إنه كنت أسود يعني كنت يعني مرتاح وواثق في حالي. بس لما لعبت معه وهو صار يلعب معي كيك بوكسينج تغير، اختلف الوضع تماما. فبلشت أتدرب معه والحمد لله بلشت يعني كهاوي لعبت 47 لعبة.
كهاوي. ومع مع اللعب الكاراتيه بيجوز وصلت اكثر من 200. وبعدين في سنه 2000 لعبت اول لعبه كمحترف، لعبتها في نيويورك. اوكي. وهي كانت اللعبه الوحيده اللي لعبتها تحت بروموتر تاني. بروموتر طبعا اللي بينظم اللعب، اللي يعني برتب اللعب. هي اللعبه الوحيده اللي لعبتها تحت البروموتر تاني. يعني بحكيها بكون صريح معكم انه دفعوا لي هم من $1000. ريلي؟ $1000 اول لعبه. فمن $1000 هو البروموتر اخذ 45% منها، اخذ كمان 450. اوكي. المدرب اخذ 10% والمدير تاعي اخذ كمان 15%. شو بقول لك؟ فانا بعد الضريبه وكل شيء صف لي $250. هو الموضوع مش فكره شو بقول لك. بس برضه الواحد كمحترف، هي الواحد بيلعب عشان برضه يعني يطلع له اللعب كمان بالاخر. يعني انا بموت اكيد. لا هي اتس بزنس. هي اتس بزنس. وانا يعني لما احط حالي في موقف يعني دينجر ويعني خاصه هلا متجوز، عندي اولاد وراي، يعني بنتي، الواحد لازم برضه تكون يعني لازم يوزنها، تكون يعني مناسبة. It has to be worth it. هلا بدي ارجع عامر لهالموضوع، انه كل مره بتروح لمباراه زوجتك يعني قديش بتكون قلقانه بهالموضوع، شو الكلمات اللي بتقول لك اياهم، وحتى والدك شو بيقول لك؟ يعني برجع بقول انت قلت انها خطره، وقلنا انها صعبه، وقلنا انه بدها تدريبات شاقه، وقلنا كمان انا بدي ارجع احكي انه هيدي رياضه فرديه بنعتبرها يعني. نعم. صح جدا جدا. ما في حارس، ما في وينجر، ما في كوارتر باك، ما في حدا انه بيقدر يلوم اي حدا. هي لعبه فرديه، لعبه فرديه بس ممكن تتحول لقصة نجاح إذا تم الاهتمام فيها بالشكل المناسب. طبعاً. صح؟ أكيد. بالنسبة لزوجتي العنود، هي السبب. أنا يعني I assume إنه للنجاح تبعي. أنا بكون جاي خاصة في التريننج كامب. لما نبلش تدريب بنبلش 3 أشهر قبل المباراة، و3 أشهر هدول يعني هم 3 long months، يعني مش طوال جدا. كل يوم أقل إشي حصتين تدريب. لما نكون في يعني middle of training camp، في وسط training camp بكون 3 حصص، يعني تقريبا 7 ساعات 8 ساعات تدريب كل يوم. فلما أجي على البيت أكون هلكان، أكون تعبان، جزء بعد مرات ما أكون بدي يعني أروح على الحصة الثانية. هي اللي بتشجعني، هي اللي بتكون وراي. وفي كل مباراة لا، هي بتكون مبسوطة يعني مرتاحة، هي واثقة إنه اللعب يعني خلاص لما نوصل لهالمرحلة أنا بكون جاهز 100%. والوالد نفس الإشي، الوالد والوالدة دائما يعني بشجعوني وراي. وحتى والدي عشان في عنده خبرة في الملاكمة كمان، قبل أي كل مباراة بفرجيه الخصم وبنقعد نتحدث عن الشغلات يعني his weak points وشغلات زي هيك الخطة. فيعني الحمد لله السبورت سيستم تاعي ممتاز. طيب بدي احكي شغله بس مقارنه بين هون وبين امريكا اذا بدك. يمكن عم نتابع الالعاب الاولمبيه الريو 2016 وعم نشوف المستوى بين الأجانب وبين العرب، والدليل سلم الميداليات يلي بيفوزوا فيه. كونك رياضي اليوم عامر وعيشت الرياضة هون وبأمريكا، رح ارجع لتجربتك إذا كان لك تجربة بالأردن وإذا فزت كمان أو أخذت بطولة للأردن، بس تخبرني شو يلي بيختلف. هناك بيهتموا كتير في الرياضة وبدعموا الرياضة، وفي عندهم يعني الدعم والسبونسرز موجودة للرياضة. يعني احنا الفريق الفوتبول بسموهم هم 12 واحد بيكون بيلعبوا، بسموا كل يعني مدينة the 13th man، انه البلد كلها بتكون 13 واحد على الملعب، الكل يعني بدعمهم بيكون وراهم. يعني حتى هون في الأولمبيكس نسبة أو عدد السيلفر ميدالز الفضية، الميداليات الفضية اللي أمريكا طلعتها أكثر من الثاني واحد في الذهب. فيعني هاي بتبين إنه مين هو المهتم في الرياضة. بعد هم فاهمين الرياضة، يعني عدم المؤاخذة يعني الموضوع اللي شو يعني فاهمين الرياضة؟ نعم. شو يعني فاهمين الرياضة؟ هلا بدنا نحكي عنه. يعني فعدم المؤاخذة يعني طلع في جريدة هون طلع article إنه بيشكوا في بطولتي، بيشكوا في تنظيم البطولة، بيشكوا في اتحاد البطولة، بيشكوا في شغلات إنه يعني لو أفرجيها لأي واحد صحفي في أمريكا اللي هم بدقوا يعني في كل معلومة، إشي يعني أنا بستحي منه. حتى عمر يمكن لأنك عايش بأمريكا أنت ما بتعرف بالوطن العربي دايما عنا هدول الأشياء، ومش مضطر دايما الواحد يدافع عن حاله، لأنه إنجازاته وبطولاته والكؤوس اللي بيحملها هي أكبر دليل رد النجاح على الناس يعني. بس إنه أنا بحب إنك تعبر، بعرف إنك زعلان إنه لما بشككوا بإشي أنت بتتعب وأنت بتخاطر فيه يعني. طول حياتي وأنا بشتغل لهالموقف، طول حياتي وأنا بشتغل لهالمرحلة لهالبطولة. واحد اللي عمره ما لبس جلوفز أو عمره ما لبس جاكس يجي يحكي لي إنه هاي بطولة مش إلك،
يعني هاي عيب. اولا اخ جيسي وللكل اللي بيسمع، انا بطل عالم محترف في WK اللي هي اكبر واقدم لجنة كيك بوكسينج بالعالم. نعم. غصب عن اي حدا، راضي مش راضي مبسوط زعلان، انا بطل عالم. وانت عم بتمثل الأردن كمان، يعني اليوم انت عم تحمل لقب واسم البلد من هون لتمثل الأردن بالعالم كمان. خبرني شوي عن انا بطل عالم، وزي ما حكيت في ABC نيوز، زي ما حكيت في CBS نيوز، زي ما حكيت في البافلو نيوز، انه انا هديت هاللقب لجلالة الملك. نعم. وللشعب الأردني بالضفتين، واي حدا اللي بيحاول يسحبها هاي او ياخذها او يشك فيها هاي، يعني انا مش هي خط احمر، اكثر من خط احمر. يعني انا مش محامي ومش مفتي، بس بعتقد من ناحيه قانونيه جريمه، من ناحيه دينيه واخلاقيا حرام انه واحد يعمل هيك. خلينا بس نحكي انه اذا بتسمحي لي اكيد انه افسر يعني في 3 شغلات انه حكوها اني يعني لما شفتها. خليني اقول لك، انت قرأت كتير ارتكلز. نعم. وانت في ناس كتير معك وبيعطوك هيدا السبورت. اليوم لما انا بدي اشكك استنادا لشو، يعني انا اليوم ليش قررت انه بدي احكي هذا الحكي؟ مش انا بحكي ان جنرال عن كل اي صحافي او اي اعلامي او اي شخص مقرب يمكن منك، حتى المقربين من اكثر من موضوع غيرة يكون في اكثر من سبب. انت برأيك ليش؟ والله أنا ما بعرف، أنا ما بحب أتهم أي حدا إنه كذاب أو زعلان مش أو حاقد أو تحليل نحلل. ما بعرف، يعني أنا ما بقدر أحط حالي في أنا في الملاكم الأخ الأردني قاعد بتابعه في الأولمبيكس، أنا بشجعه كل ما يفوز أنا بفوز. يعني أنا ما بقدر أحط حالي في نفسية أو عقلية بتختلف عن اللي أنا هو. فأنا ما بقدر أحكي لك يعني عامر نفسية سلبية أو تفكير سلبي. ما بدي أحط. بجوز الشاب اللي كتب او المذيع اللي حكى أو بجوز مش فاهمين اكثر من حدا ومش مشكله انهم مش فاهمين، بس يسالوا. يعني يفتحوا الانترنت، حطوا عامر عبد الله كيك بوكسينج، حطوا ABC نيوز عامر عبد الله WK كيك بوكسينج، شوف كل شيء اللي بنكتب. يعني it's not rocket science انه الواحد يعمل له شويه بحث. اكبر شيء يعني وبدنا نحكي عنه، بس خليني بس لو سمحتي انه احكي كم من شغله. احكي بدي اول شيء ما راح اسال احكي. اول شيء حكوه انه كيف عامر عنده شركة بروموشنز اللي هي بتنظم. هلا هي من هون بتبلش. اوكي فكيف عامر بيكون عنده شركة بروموشنز وبيلعب فيها وبيحصل على بطولة وبهديها، وهاي بطولة يعني عالمية على مستوى البروموشنز تاعه. ممكن من هون تبلش. اوكي خلينا اول اشي نفهم اللعب الاحترافي، وهون عشان ما في عندنا ملاكمة احترافية كيك بوكسينج احترافي، الواحد ما بيعرف البروفيشنالز كيف. اول ما اللاعب يطلع بروفيشنال في 3 شغلات لازم يكون عنده: المدرب مرخص ومسجل، اوكي، مدير اللي هو مانجر، وبروموتر. اوكي، البروموتر هو اللي بنسخ اللعب وهو اللي يعني بيفرض على اللاعب انه وين يلعب، امتى يلعب. اوكي. بيكون عنده عقد، هي عادة بتكون بين 3 و5 سنين، وبياخد تقريبا هو بين 25 ل 45 او 50% من بيجيله. نعم. المدير اللي هو المانجر عادة اللي هو بيطلع على الكونتراكت قبل ما تيجي يتأكد. أكيد. هو بدير باله على السبونسرز، هو بيطلع له عادة بين 10 و3 مسموح له 33%. طيب. والمدرب عادة ستاندرد 10%. أوكي. إلا إذا بتطلع المبلغ أكثر من مليون بياخدوا له fixed income. أوكي. So promoter خلينا نحكي 25%، مدير خلينا نحكي 20%، هي 45%، ومدرب 10%، هي صاروا 55% من البيرس تاعه من بجيله بيطلعوا بروح، وهذا قبل ضرائب. اوكي فبصفي معه 30%. جود. اذا بتتذكري مايك تايسون طبعا، محمد علي، كان هم من عندهم نفس البروموتر اللي هو برتب اللعب تاعهم. مايك تايسون حكى لي شخصي، او انا ومايك تايسون يعني اصدقاء، حكى لي البروموتر تاعه ما بدي احكي اسمه اخذ منه 300 مليون. طلع من فصار هلا اللعب انه كل الابطال اذا بيقدروا، اذا في عندهم امكانيات انه يفتحوا ويصمموا شركات بروموشن إلهم، انه هاي النسبه ال 25 ل 50% هم من ياخذوها. يعني ليش واحد تاني يستاهل تعبي انا؟ ليش واحد تاني ياخذ ملكي انا؟ ليش واحد تاني ياخذ يعني يربح مني اذا انا بقدر اسويها؟ اوكي. فانا بعد اول مباراه لما صفالي ال $250 حكيت انا هاي مش مصيب، يعني مش موفي معي. فانا بلشت شركه ليسا بروموشنز. هلا اقدم لعب في القتال هو الملاكمه.
اوكي رايت من العشرينات من يعني اول طيب بتطلع 1900s. مصاري من وراها يعني الملاكمه اللي هي ملاكمه، وهلا صارت الام اي بتطلعوا مصاري، بس الملاكمه اعلى شيء. هلا اكبر لعبه في الملاكمه بالتاريخ بالملاكمه أوكي. كانت بعام اظني 2014 كان بين فلويد مايوذر الامريكي وماني باكياو الفلبيني. هيدي شو تعتبر؟ هاي كانت اكبر بطوله عالم بالتاريخ. اكثر ناس شافوها، اكثر ناس اشتروا على البيبر فيو يشوفوها. مين نظم اللعب؟ فلويد مايوذر نفسه. اوكي. هو الشركه مايوذر بروموشنز. اوكي. فالبطل الروسي فلاديمير كليتشكو بروموشنز اللي بتعمل كل البطولات. فالواحد يحكي انه كيف انت بتنظم اللعب، هاي ستاندرد، هي يعني لازم الواحد يكون او يحط له اكثر. فانا بنظم اللعب، بس هل انا بقدر اجيب الحكام، بقدر اجيب الافيشلز؟ لا طبعا. انا بجيب لجنه الكيك بوكسينج، واحنا بنتعامل مع اكبر لجنه كيك بوكسينج واقدم كيك بوكسينج بالعالم اللي هي WKA World Kickboxing Association. هم بيجيبوا الحكام، هم بيجيبوا الافيشلز، هم بيجيبوا كل شيء. انا بس عباره عن انه بحط اللعب وبحط سبونسرشيبس وبحط كل شيء، بس هم اللي بنظموا اداره اللعب. وفوقيهم ولاية نيويورك بودوا 3 كوميشنرز يتأكدوا على كل إشي. فأنا ما في أي لعب في أي إشي. حتى الخصم أنا ما بقدر أحكي مين بدي ألعب معه. لما أنا أحكي WK بدي ألعب لبطولة عالم، وهم من يحكوا لي إنه إحنا رشحناك إنه تلعب لبطولة عالم، هم اللي بنتخبوا مين بلعب معه. هم اللي بحطوه، هم اللي بحطوا الحكم، هم اللي بحطوا الأوفيشلز، هم اللي بحطوا كل إشي. أنا بس اللعب تاعي أنا حكيت أنا بدي أحطها. فأنا ما في عندي باس، أنا I'm my own boss. عشان هيك في عندي شركة الليسا بروموشنز. تاني اشي حكوها انه عامر في عنده شركة جامبلينج، مراهنات كمان. والاثبات هي البوستر، وهي في شدة ومكتوب عليها سينيكا بوكر. اوكي. اولا سينيكا بوكر عبارة عن كاسينو. انا اللاعب الوحيد في نيويورك اللي بعمل سبونسرد من كاسينو. اوكي. الكاسينو حكوا احنا بدنا ندعمك انت كلاعب، واحنا بدنا نحط الاشاره تاعتنا على البوستر كسبونسرشيب. هلا لما نروح نشوف الملعب الفوتبول ونشوف بيبسي، هل بنحكي انه كل واحد بيلعب بيشرب لازم بيبسي؟ يكون اوكي او بادوايزر كل واحد هناك بيشرب؟ كمان مان، هم من سبونسرز وبرا بيمشي هذا الاشي. يمكن احنا اخذناه يعني ما فيك تقول ما فينا نقارن احنا شو ممنوع عنا وشو مسموح وكل هول التفاصيل. انت عم تلعب بطولة عالمية، وعالميا ما في بيكون بوردرز على هدول الاشياء. لا كل اشي مسموح 100%. ثالث شغلة اللي هي انه انا بهدي اشي اللي مش الي. هاي كتاب رسمي يقول انا مش لازم اثبت، ويعني انا بحس حالي اكسكيوز مي انه احكيها انه بنزل حالي انه اثبت، وهي لتر من WKA، هي رسالة من الورلد كيك اتحاد الكيك بوكسينج انه انا بطل عالم. بتتصور بتنزل على السوشيال ميديا عادي عامر، ما بدها انك تكون زعلان او معصب. يعني احنا تعرف هيدا انجاز نحن لازم بالعكس نحكي عنه كتير منيح، ولازم نشجع هيك الواحد بكون يعني امنيته. انا لما جيت كان عملوا لي استقبال في المطار، it was unbelievable. يعني اجوا ناس كتير والصحفيين كلهم وكتبوا ممتاز. حتى في لاكبور في المدينة اللي انا فزت فيها سموا يوم 20/7 عامر عبد الله داي، انه صارت هلا في 20/7 يوم عامر عبد الله. يعني سموا اسمعي الله يبارك فيكي شكرا. بس وهون باجي بيحكوا لي انت في عندك شركه ارهامات وبتهدي إشي. عامر انت قد صار لك عايش برا؟ انا طول حياتي مولود برا وساكن طول حياتي. اكسلنت. معك الجنسيه الامريكيه، بس انت براود انك عم تمثل الاردن. خبرني شوي عن انجازاتك بالاردن. شو عملت حتى ببطولاتك بالاردن؟ انا لما تخرجت من الهاي سكول جيت هون 95. لعبت مع المنتخب الاردني ككيك بوكسينج كهاوي 95 96 97 تقريبا 2.5 سنين، وسنتين حافظت على بطولة مملكة. وكنت مع المنتخب طبعا تحت الكابتن عيسى أبو النصار. نعم. وما شاء الله عليه هو يعني جاب اللعب هون على البلد، واللعب هون تحت مدربين زي عيسى أبو النصار، طلال راغدة، K1 فايترز. المستوى اللاعبين في الأردن أعلى من أي مستوى شفته في كهاويين. يعني ما شاء الله عليهم عن جد مزبطين اللعب. لعبت هون أنا كهاوي سنتين، وبعدين رجعت على أمريكا وبلشت لعب كمحترف. فأنا بتشرف إني لاعب أردني. قبل ما أدخل الحلبة في كل بطولاتي بحمل العلم الأردني مع العلم الأمريكي، وبدخل لما بيحكوا إنه proudly representing، إنه يعني بمثل the Hashemite Kingdom of Jordan. وبعدين لما أجي لهون غير تسمعوني هالحكي وتسمعوني هالكلام، كمان مان الواحد لازم يكون أول إشي مش بس أنا ما بدي أي حد يعمل لي أي معروف. عامر
عامر ما بطل بدي عالم. اياك تعصب، انا بدي اياك تنبسط باللي انت فرحت فيه. لا، أنا باللي انت مبسوط. فزت فيه. بدي انت مثل ما قطعت وعد لما تركت هون البلد، قطعت وعد على نفسك انك تحقق اللقب العالمي لتكون او يكون الاول على صعيد الحركه الرياضيه والشبابيه ويكون هديه للوطن. بدي بعد هالتعصيب توعدنا وتوعد جمهورك والناس اللي بحبوك واهلك وعائلتك اللي بيخافوا عليك انك ما بقى تعصب. لا أنا مش معصب، وانك انا حزنان، انا حزنان انه يا زلمه واحد اللي ما بس يعمل لك شويه يعني اقرا سطر لفوق بياخد سنكا بوكر بريزنتس. التعصيب بياخد من طاقتك ومن قوتك ومن هالابتسامه عن وشك. مش مطلوب هيك ابدا. بتحسي انه طول حياتك، انا صار عمري 38 سنه يعني مش 25 سنه، طول حياتي وانا بشتغل لهاللقب، طول حياتي وانا بشتغل لهالهدف. هلا بدي افوزه واهديه لبلدي واهديه لملكي. وواحد اللي عمره ما لبس جوك ستراب بحياته او جلوفز غير يجي يحكي لي يا انت بجوز يعني انت اللي نظمت اللعب فانت عامر يا عامر بعد هاللقب اللي عم تحلم فيه شو بلش؟ شو انا في حلم؟ خلص انا هلا الحمد لله حكيت اللي علي زي انا بحكي الفاكت دونت لاي، الحقائق اكيد هذا هي كلنا مؤمنين فيه طبعا. فانا هلا الحمد لله مبسوط اني رجعت على بلدي، على وطني، على شعبي، وهديت هاللقب لجلالة الملك ولبلدي والشعب الأردني بالضفتين. نعم. وهلا بدي أحافظ على اللقب إن شاء الله في شهر 11. غير نلعب لسه مش محددة وين بدنا نلعب. أنا متأكد إنه بجوز تكون في نيويورك. أنا بدي أحاول أخليها في نيويورك، وعشان كل الصحفيين يكونوا عارفين اكتبوا إنه ليس أب بروموشنز هي اللي غير ترتب اللعب، وليس أب بروموشنز عامر عبد الله مسؤول عنها، بس عشان الكل يكون عارف. أوكي. وإن شاء الله غنضل محافظين على اللقب، وإن شاء الله غنضل رافع العلم الأردني زي ما دائما نخليها مرفوعة. بما انه في كتير ناس لمتون، في كتير ناس مفروض انك تشكرهم عامر، وانا بعرف انه في حدا عطاك كتير سبورت. اكتر حدا هو حتى كان مهتم اني انا وصل الصورة بالطريقة اللي انا مستوعبتها، هو الصحافي شبلي الشطرات اللي عن جد وجه له احلى تحية. كان مش بس عاطي سبورت، كان عن جد زي ما انت كنت زعلان كان زعلان هو على اشي كمان انجاز انت عملته. فاليوم بدي اشكره لوجوده اليوم معنا، وبدي اياك تشكر ناس يمكن انت كمان عطتك خليني بس سبورت. احكي عن انا بسميه عمي ابو يزن. نعم. شبلي الشطرات. انا لما جينا قبل تقريبا 4 سنين 3 سنين عملنا ميديا كيت، والمدير الاعمالي في امريكا حكى طب ليش من بلدك تشهرك، ليش من بلدك يعني يعترفوا فيك انت يعني بطل. هلا صرت انا كنت وقتها اعلى 5 بالعالم توب 5. فعملنا ميديا كيت ووزعتها مع الكل. وانا رحت نفسي مفروض ووزعت واعرف حالي على الكل. اكيد اكيد. دخلت على مكتب الاخ شبلي عمي ابو يزن ووعدني هيك، وكنت جايب معي ابن عمتي، فحط ابن عمتي هيك في الزاويه، حكى انت اقعد هناك، انت عامر اقعد هون. بحكي لي مين انت؟ انا طلعت عليه قلت له انا عامر عبد الله المحسيري. حكى طب ليش انا عمري ما سمعت فيك؟ ونزل فيه بهدله. طيب. فانا طلعت هيك على ابن عمتي قلت له يلا مان ليتس جو، خلاص احنا الشكل هاي مش ضابطه معنا. حكى لا بدي اعرف مين انت، وصار يسالني اسئله وصرت يعني جاوبت عليه قد ما قدرت. فطلعنا من المكتب وحكيت لابن عمتي قلت له يا زلمه هون يعني مش موفي معي، مش عارف ليش ولا حد مستوعبني. بعدها بيومين شكله هو عمل شويه بحث، سأل، اتصل، حكى جاي انا عليك على البيت وغير نعمل انترفيو وغير نبلش فيك. هو اول واحد وثق فيه، اول واحد هي بليفد ان مي هو شبلي عمي ابو يزن، وعمري ما بنسى له اياها. نحن بنشكره اكيد كمان جدا. وانا بشكر كل الصحفيين، يعني مش هلا كلهم صاروا يعني يعطيوا همه للعب تاعنا، للكارير تاعنا، للعب تاعنا. فانا شاكر لهم كلهم، وشاكر للشعب، وشاكر يعني للكل لهالفرصه، وشاكر لك انك اعطيتيني هالفرصه انه نظبط هالكلام. وانا مش it's a fact don't lie. عامر أنا ما بعرف شو بدي أقول لك. أنا بدي أقول لك إنه نحن مهمتنا كإعلام نضوي على أي إنجاز أردني، لأنه نحن حتى لو أنا بحكي لبناني بس بالآخر أنا بنت البلد، وأي إنجاز بنسبه لنفسي بنسبه للبلد، لأنه أنا عايشة بهالبلد وأكرمني هذا البلد، وأنت بالتالي ابن البلد، وأنت يعني عم تمثل البلد برا، فلازم نفرح لأي إنجاز بتقدمه. بدي أقول لك ثانك يو، بدي أقول لك إنه ناطرين دايما كل جديد منك، وأي إشي عندك
بتقدر انه تبعت لنا طبعا يعني اي شيء نحن كمان نوصله. بدي اشكر والدك كل السبورت اللي اعطاك اياه، لانه برجع بقول هو كان الداعم الاول السيد احمد. ما بعرف شو بدي اقول لك، من كل قلبي ابتسامتك بتكفي انه تخليه يرجع يكمل بطولاته وانجازاته. وبدي اشكر المستمعين اللي اليوم وثقوا. بدي اقول يعني هلا بتعرف بعد هالمقابله شو المحاسبه ناطرتك تحاسبنا، هيك بيفهموا انه انا عملت لك دعايه وهلا رح تدفع لي خلص الديل. لا، نحن فخورين بهذا الانجاز وثانك يو انك نورت الاستوديو. ماي بليجر. شكرا لكم. شكرا صوت الغد. شكرا حمد. ثانك يو.